واحد البنت قصيرة عندها 16 عام مصاحبه مع واحد بنت كبر منها في العمر عندها 18 عام. كانت الهواية ديالهم هما بجوج ماشي هواية ديال الطبخ ولا هواية ديال القراية ملاقين عليها او المراجعة بجوجهم ولا كذا. كانت الهواية ديالهم هي التليفون. التليفون من تيتلاقاو هما شادين التليفون، من تيتلاقاو شوفي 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 كذا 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 كذا. هاد البنات بداو تيهضروا مع الولاد، تيتصلوا مع الولاد، داروا معرفة مع بعض الولاد اللي هما داخلين في ال social media، في واتساب، في كذا، في فيسبوك، وبداو تيهضروا معاهم. كل وحده بدات تهضر مع واحد، وكما تنقولوا تصاحبوا معاهم عن بعد، ولاو تيدخلوا في الهضرة الواعره وتدخلوا في كلام اسرارهم وهذا وهذا وهذا. هذيك الكبيرة اللي في عمرها 18 عام بدات تتلاقى معه مباشره، بدات تخرج معاه، تخرجوا هنا وهنا ويتلاقاو هنا وهنا. القراية كانت عندها ثانوية بحال الاخرى، القراية كانت عندهم او الدراسة ديالهم كانت ثانوية. اولا ال portable، ثانيا نتعرف من خلال ال portable. وفعلا هذاك الولد من تلاقات معاه كانت تخرج معاه، وكانت تجي عند هذيك البنت صاحبتها اللي عندها 16 عام، كانت تجي تعاود لها كل ما دار بينها وبين ذاك الولد. مشينا للقهوه، مشى لل pâtisserie، خلص عليا كذا كذا طا هذا، وجات تعاود ليها كل حاجه، تتعاود عليها كل حاجه، تعاود عليها كل حاجه، تعاود عليها. والغريب في الامر ان هذيك البنت مع ذاك الولد في الاخر تزوج بها، خطبها من دارهم وتزوج بها، تزوج بها. ولد كان عادي، كانت عنده واحد الخديمه تا هو غيقرب تخيص، ساكن مع امه، وتعرف مع هذيك، وكما تيقولوا تصاحب معاها ولا خليل ديالها. وقال لمو بغيت نتزوج بها. امو حتى هي وحدانية في الدار، قالت لي جيب لي اللي تونسني وتعاوني، ما بقيتش قاده لا نطيب لك نحدد لك لا كذا كذا. هنا تنهضروا على الناس اللي تيتزوجوا بهذه الطريقه، المستقبل ديالهم ما تتهمهمش، تيهمو يجيب بنت للدار يتزوج بها ويسكنها مع دارهم وتعاون امه وتولد ليه الاول، تولد ليه الثاني، تولد ليه الثالث، وتبدا الحرب الاهلية ولا الحرب العائلية تتبدا. الفلوس تيخصوه، الولاد تيكثروا عليه، وتيبدا في الصداع، وانت اش درتي، انت تسلطتي عليا. امو تقول لها تسلطتي على ولدي منين جيتي، الله يعطيك شي مصيبة، من نهار دخلتي لهاد الدار حنا اللور اللور كذا كذا. ماشي بنت اللي هي مثلا نقلب عليها او تكون مستوى، عندها واحد الوظيف، عندها واحد الدخل، عنده واحد الدار، واحد السكن، وجد السكن ديالو. لا، هذا النوع تنعرفوهم بزاف بزاف على هذا النوع هذا اللي تيتلاقى مع وحده تزوج بها، تيدخل لدارهم، تيعطي واحد البيت، صلاة على النبي، خوه تيلغط، اختو تتلغط، كذا كذا، هي تتولي كي الخدامة في الدار. هادشي اللي وقع لهادي. ولكن لما كانت تجي عند هذيك وتتلاقى بها تتفتخر ديما، وهذيك هي عادتهم. دابا حنا مزيانين في الدار، ومو زعما عطيني كل شيء في يدي، مو الدار عطيني كل شيء في يدي، تقول لي هذه راه دارك، ديري فيها اللي بغيتي وكذا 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 وكذا. والاخرى حاله فمها تتصنت لها. كانت صاحبتها قبل ما تتزوج، وبقات صاحبتها وهي تزوجات، وبقات الاخرى عاوتاني متبعة الاحداث ديالها وداك الشيء. والاخرى ولكن الاخرى بقات تتقلب حتى هي، قالت نتزوج انا بحال هذه، وهذه تزوجت غير بالتليفون، غير بالفيسبوك وكذا وتزوجات، وانا ماني ما نتزوجش. انا تعرفوا بزاف البنات اللي تيقلبوا في التليفون ديالهم نهار كل ما شادين التليفون، تتقلب على الراجل في التليفون، تتقلب على الراجل في التليفون. همها الاول هو الراجل، ماشي تجبد من داك التليفون جوجل وتشوف تقرا دروس وتقرا كذا وتفهم وتعرف الحياة وتعرف الدراسة ديالها وتعرف وتستغل داك التليفون في التثقيف ديالها، في ثقافتها، الشعبة اللي متبعة في الدراسة ديالها، تستغل التليفون في حاجة اللي تنفعها في مستقبلها. لا، كانت تستغلو غير فاش تعرف مع شي واحد، عقلها هي تعرف مع شي واحد، ولما تتعرف معاه تبقى عقلها هي تتزوج، صافي مخها فيه تتزوج. ووالديها هما تيساعدوها في هذا الشيء هذا بداك الكلام ديالهم. تيجي شي ولد الناس يوديها، خليها تتكبر، اللي يجي يبعدها مني، يجي يشدها يبعدها مني. تزوجتي مع راجل قابلي ولادك. هاد الهضرة هذه. هاد البنية هذه الصغيرة اللي بقات بغات تعند مع صاحبتها وبدات تتصل بواحد خينا، ولكن ماشي في مدينتها، في مدينة اخرى. تتصل به، تتهضر معاه، تتذكر معاه، هو تيهضر معاها، ولا تتقول لي عاوتاني شوف واش هاد العلاقة ديالنا غتمكن انت تتزوج بيا؟ تيقول لها bien sûr، انا بغيت نتزوج بك وانا راه بغيتك وحبيتك وكذا وكذا وكذا. وبقات غادا في هذا المنوال، ولكن هو كبر منها في العمر، هو عنده شي 28 عام، هي عندها 18، هي عندها يا ربي 16، عفوا. ولا تيقول لها واش تقدي تجي عندي؟ لان ما بين مدينته ومدينة اخرى شي 60 كيلومتر. واش تقدي تجي؟ تقول لا، ما نقدش نجي وهذا وهذا وكذا وكذا وكذا. تيقول لها bon، انا غنجي عندك نتلاقاو. ولا تيجي عندها. جا عندها واحد المرة وتلاقاو، مشاو لواحد القهوة وجلسوا كذا وكذا وكذا، وقال لها انا امي عايشه بوحدها، لان هي خلال الحديث عاودت لي على ديك البنت صاحبتها، قالت لي انا كانت عندي واحد صاحبتي وما عندي حتى شي صاحبه من غيرها، وتزوجت واحد الولد وعايشة معاه مع امه وكذا وكذا وكذا، هي اللي صاحبتي وهذا وهذا. وكانت تدوز عليه في التليفون، انا لاباس بخير، صحة لاباس كذا. هذه واخا مزوجه باقا شاده التليفون، واخا مزوجه باقا علاقة مع هذيك، باقا تتعاود لها اسرارها وداك الشيء. عاودت لي على هذا، قالت لها تصاحبت انا مع واحد الولد، تصاحبت معاه وكذا وكذا وكذا. وتدوزوا ليها وتهضر وتتعاود ليه وتقول له خذ شوف عافاك الا ما تهلا فيها وكذا، وديروا كاغيتكم، انا تعرفت مع هذا الولد، درنا كاغيتنا الحمد لله وكذا وكذا وكذا. هذاك الولد قال لها انا غنتزوج بك، لابد غنتزوج بك وكذا، وخصني غنوجد راسي وخصني غير كذا وخصني غير كذا. مشى في حالته. عاوتاني تيجي عندها مرة مرة، ولا تيخرجها تيديها بعدها، ولا تيختالي بها في مدينتها، تيختالي بها هنا وهنا. وفي الاخر ولا تيقول لها خصك تجي عندنا لدارنا، خصك تجي لدارنا، واحد النهار غتخطفي فيه، واحد النهار خطفي واجي اجي للدار عندنا شوفي الوالده، الوالدة راه بغات تشوفك وهي راه مريضه وكذا وكذا. تتقول لي خويا لا، انا ما قدرتش نسافر. تقول لي واش 60 كيلومتر، غتجي مع الصباح، فهمتي؟ قول لهم غادا تقراي، قول لهم شي حاجه، اجي مع الصباح وفي العشية رجعي، ومع 3 كاع تكوني في داركم، لا بغيتي تكوني مع 12 تكوني مع 12، راه كذا كذا نعطيك باش تجي وهذا وهذا. واحد النهار اتفقت معاه، قالت لي واخا غنجي عندك، عطاها الفلوس ومشى ودار معها الوقت. ركبات طاكسيات تيديو لديك المدينه، طاكسيات كبار، وركبات وتلقى لها، تلقى لها وقال لها نمشيو عند امي. قالت لي لا، زعما دايرة احتياط، هي تتقول في المحضر ديالها انا ما بغيتش نمشي معها لدارهم، وقلت لي لا، نجلسوا غير في قهوة نهضروا وداك الشيء وهذا. ولكن هو هاج قال لها، اش قال لها، اش قال لها، شنو قال لها؟ هو تيقول لها هو شوفي، حنا نجلسوا في قهوة وانا غنعيط على امي تجي تشوفك هنا في قهوه. جميل، هي غيشوفها في قهوه، ما كاينش مشكل. حتى فاش كانوا في المدينة ديالها كانت تمشي معها غير القهوه، المدينة ديالها ما عرفتش فين نازلها بوحدها، لا نازلها في شي حومه ولا في شي جرده ولا في شي حاجه، ولكن هنا ولا متمكن منها، لان جابها للمدينة ديالو، جابها لدارهم، جابها باش تشوف امه. اذا ولات تحت يدو، ما بغاش تمشي معها لدارهم باش تشوف امه. دار لها واحد اللعبة في القهوه، هز التليفون قال لها bon نعيط على امي تجي عندنا هنايا، وبقى تيهضر تيقول لها الو الوالده، ها البنت هي معايا هنايا، وكيفاش ما تقديش تجي وخديتي الدواء ديالك وكذا. بين ليها بان امو راه مريضه. تتقول هي بين ليا بان امو مريضه، تيقول لها واش خدات الدواء، واش خدات كذا، واش خديتي كذا، تيهضر هو وياها. اذن هذه الهضرة اللي كانت تهضر مع امو، واش مريضه الوالدة، واش ما تقديش تجي، وانا ما بغاش تجي عندك هي، وانا غنشوف معها، انا غنشوف معاها، نجيو غنطلعوا عليك، واخا الوالدة ورضي عليا الوالدة. هو قال لها انت شتي الوالدة راه مريضه، راك شتي دابا انا حتى انت نعطيها الدواء وبوحدها ما عندنا حد في الدار. قالت لي جيبها عندنا نشوفها، ويلاه نمشيو للدار وكذا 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 وكذا. قالت لي واخا نمشي نشوف معاك امك، ولكن ما تعطلش، راه باقي عليا الرجوع وغنرجع. لا ما تعطلش، نجلسوا مع الوالدة ورجعي الا بغيتي ترجعي، راه الدنيا هانيه، رجعي لداركم وكذا. مشات مع عند الوالدة، دخلها للدار ديالهم. قالت لي فين الوالدة؟ قال لي يمكن خرجت مشات لل pharmacien. كما تقول هي، هو يجلسها. شي شوية سمعوا الدقان، هما يدخلوا جوج ديال صحابو وجلسوا. قال لي هادو راه اصدقاء ديالي وهادي وهادي. جلسوا وقال لهم صافي، نتوما جلسوا، حنا غنطلعوا الفوق، انا وياها غنطلعوا نجلسوا. والغريب في الامر انها تقول بانهم جابوا الشراب هذوك صحابو، وبقات يشرب معاهم واحد الوقت، وهي تقول لي راه خصني نمشي، خصني نمشي. ولات راسها عارفه راسها، خافت وشافت ثلاثه، هي وسط ثلاثة الرجال في واحد الدار بوحدها تتشرب. قد تقول لي انا غنمشي. تقول لها مالكي، مناش غتخافي؟ هذا راه بير تنشربوهم، راه عاديه، باش نشطو، باش كذا باش كذا. هو يطلع الدار فوقانيه، طلع الدار فوقانيه ودخل، وبشويه ديال التهديد وكذا وكذا وكذا، وتيقول لها هذا ما بغيتيش هاد صحابي راه غيطلعوا لك، انا نقول لك نهضر معاك من هنا كذا كذا طاطا. قال ما بغى وخرج عند البنت، وبقات مع البنت تما جالسه، لان البنت داكشي اللي وقع لها ما قدرتش تتمشى، فات عليها الحال، وصلت 5 ديال العشيه. السيد خلاها في البيت الفوق، هبط عند صحابو، كمل الشراب، هبطت قالت لي خصك تديني في حالي، غادي نمشي ديني في حالتي. قال لها واخا يلاه. خدا واحد الموتور عند صحابو وركبها وداها، غادي بها وسط المدينه، ما تعرفش ديك المدينه، وجلسها في واحد القهوه. قال لها تسنيني، انا غنجي باش نديك الطاكسيات. خدا لها ال portable ديالها وزاد في حالاته، صافي مشى في حالاته. هي ما عرفاش المدينه، بقات جالسة تما في القهوة كتسنى فيه. جا واحد ال garçon د القهوه، قال لها لاباس بخير، كي دايرة لاباس، هذا شفتك جالسة بوحدك، مالك؟ قالت لي اخويا انا راه واحد الولد جابني وخلاني هنايا وتكرفت عليه. بقات تعاود لي كل شيء وهذا وهذا. وقال لها دابا شنو غديري؟ واش تمشي للبوليس؟ قالت لي لا، انا طاع عليا الليل ما بقاش نمشي للبوليس. قال لها شتي اش غديري؟ غتمشي تباتي معايا عندي الوالدة والدار، تباتي والصباح انا نوصلك للطاكسيات، ولا تمشي معك الوالدة كاع تقول لهم راه كنتي عندنا وهادي وهادي وهادي. البنت عقلها صغير، زادت كحلتها، مشات مع داك ال garçon ديال القهوه، داها لدارهم، داها لدارهم ودخلها وبات عنده في دارهم. ولكن من داها لدارهم كان بوحدو تا هو في الدار، وبات معاه. والصباح عيط على امو، مطور garçon القهوه، مطور مطور، عارف اش تيدير. مشى عيط على امو وقال لامو هاش كاين هاش كاين، ربما قال لها كل شيء. امو قالت لي شوف اش غنديرو، ندوها للبوليس، ندوها للبوليس، والبوليس نقول لهم اودي هاد السيدة لقاها في القهوة وكان طاع عليها الليل وجا بيتها، ودابا سيدي حنا جبناها، ربما بنت باقا صغيرة وكذا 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 وكذا. هذاك ال garçon القهوة او هذاك النادل ديال القهوة في المحضر ديالو تيقول انا ديتها لدارنا، ديتها عند امي وجات امي وكذا. البنت تقول انا داني للدار وبت معها تما والصباح جات امو. هو تيقول انا بات عندي وجات امي، ولكن انا ما وقع بيني وبينها حتى شي حاجة. البنت تتردد، مرة تتقول داكشي اللي وصاها، تقول ما بيني وبين حتى حاجه، هو بات بوحدو وانا بت بوحدي. مرة تقول هضره اخرى، تدخل في الكلام وتتخرج. هو شاد في الانكار ديالو، حنا غادرنا خير. امو تتقول سيدي انا غادرت خير، انا ماشي تاجر الصباح، انا كنت غير سخرت وجيت، راه من جات راه سلمت عليها وكذا وكذا وكذا. البوليس ما تيهمهمش هذا الشيء، تيهمهم شكون هي هاد البنت، شكون اللي جابها هنا. البنت تقول انا ها كيفاش وقع ليا، جابني واحد خينا كنت نهضر معاه في فيسبوك وجابني وهذا وهذا. رجعوا الوالدين البنت، والدين البنت من البنت ما جاتش في الليل وما دخلتش للدار، مشاو عند البوليس، داروا البحث لفائدة العائلة. البحث لفائدة العائلة، جابوا التصويره ديالها، جابوا عقد ازدياد وداو عند العائلة وداو البحث ديالهم. البوليس ديال المدينة اللي هما فيها تصنتوا لذاك السيد تيقول لها سيدي السيد لقيتها بالقهوة جبتها عندي، ما بيني وبينها حتى حاجة. ومن غريب الصدف بان البنت في المحضر ديالها هي تتقول نعم داني الدار وما كاين حتى حاجة، وكنت هو بات بوحدو وبات بوحدو وجات امو في الصباح وكذا وكذا وكذا. البوليس ربما ما بغاوش يتعمقوا، خلاو ليها ديك المحضر ديالها بانه ما وقع بيناتنا والو، خلاوه ليها، داروا ما بقى بيناتها بين والو، هي بينها وبين ال garçon. ولكن مو جات الصباح بانه مات ناس بوحدو، هي ناس بوحدها. مو جات الصباح لانه انا كما قلت لكم كان مطور، لان العميد اللي وقف على هذه القضية هذه او اللي عاود لي هذه القضية هذه قال لي: ودي مطور، قال لي مطور لانه جات مو وداوها للبوليس. ربما مو عاود هذاك الشيء، مو واعية وفايقه وهو تا هو مطور. قالوا البنت صغيرة وعندها 16 عام وبنت عندك وغادي نوليو حنا في الصداعات وكذا وكذا، اللهم نديوها للبوليس. وصوها مزيان، وصاها هو وكذا وكذا، حنا هذا وداوها للبوليس. كان فلت هو ذاك اللي داها، عاود ما يديها من القهوة يعيط للبوليس. لقيتي بنت تعطلت في القهوة بوحدها، غريبة على ديك المدينه، غريبة على ذاك الحي. هز اخويا التليفون: السلام عليكم اخويا الامن، السلام عليكم، واحد البنت هذا قاصرة عندها 16 عام، راه سولتها وكذا، جلست راه جالسة هنايا، وزعما ما بغيتو تجيو غيجيو البوليس غيديوها. لا، هو داها بيتها بحجة أنه طاح الليل وطاحنا في القهوة وكانت القهوة غتسد وديتها للدار وكذا وكذا. وهذا bon، ندوزو هذه المرحلة هذه. البوليس اتصلوا بالمدينة فين ساكنة وعطاهم الهوية ديالها وتأكدوا بأن والديها رجعوا داروا مذكرة بحث. هنا حملوها البوليس، داو عند البوليس الاخرين، داو عندهم. جاو والديها البوليس صرحوا لهم، قالوا بنتكم اش وقع اش وقع؟ شي واحد كان تتصل به بالتليفون وتتصل به وتتهضر معاه وتتكلم معاه، وراه في الاخر كانت تيجي عندها هنايا، وراه حسب الكلام ديالها. من بعد هو قال لها اجي عندي للمدينه، وراه وقع ما وقع، وبنتكم اليوم ليست بكر، اي انه دا معاها كما تنقولوا. هنا البوليس ديال ديك المدينة بقاو تيبحثوا على البنت، تيقول لها واش الا ديناك لديك المدينة واش تعرفي الدار ديالو؟ تقول لهم ايه نعقل، تعقلي على الدار ديالو؟ ايه. شنو سميتو؟ هو سميتو جمال. شنو اخر؟ سميتو جمال. شنو كنيتو؟ وما عرفتش، ما سولتوش. كي داير هو؟ ها هو طويل شوية وزوين في وجهه. هو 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 هو. غيديو منها المعلومات، ما داو منها البوليس شي معلومات. انتقلوا من هذيك المدينة اللي عند داك السيد، انتقلوا لديك المدينة وهي تبدا عليهم. لا، كاين واحد الحانوت حدا واحد pharmacien. نقلبوا pharmacien حدا حانوت، ها pharmacien حدا حانوت. كاين pharmacien، كيمشي هذا ال pharmacien. كاين واحد pharmacien اخر. من كنا غاديين من تما، كاين واحد الدار حدا دارهم في واحد الشجره. ها قلبوا على الدار حدا الشجره. لا، ما دوزنيش من الطريق، دوزني من واحد الطريق اخرى، واحد الطريق حداها، حتى توقف الطوموبيل حدا واحد الطريق وكاينه واحد الطريق. هكا تيبقاو يديروا من تيتلفوا تنبغيو نديهم شي بلاصة نقلبوا على الدار فين ندخلوها او فين اختطفها شي واحد ولا كذا. او كان عندنا تتكون غادا معاه فرحانه، ماشي تتكون غادا فيه شاكه فيه، غادا وتشوف في الحومه وتشوف في الزنقة وتشوف في الدرب وتشوف هذا وتشوف هذا. ما هادشي ما علمناش لولادنا وما علمناش لبناتنا. هادشي هذا ما علمناش، ما علمناش le point de repère. وهنا غنقولها، شنو point de repère؟ نقطة الاهتداء. هو الواحد شتي حنا كرجال ولا كعيالات ولا كولاد ما تمشي لواحد المدينة وصيفطوك لواحد الادارة تمشي لها وانت ما عارف شيء، وكنتي غادي في الطاكسي بقى غادي وتشوف، بقى غادي وتشوف فين غادي. كنتي غادي عند شي حد شي مدينة وانت ما تعرفش ديك المدينه، بقى غادي وتشوف. دخلتي شي حي انت تعرفوش، بقى غادي وتشوف. des points de repère، نقطة الاهتداء. كاين واحد العمارة وكاين واحد هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا. واحد النهار انا كنت غنصور مع ميدي ان تي في، غادي نصور وجاو هزوني من la gare. كان داك البرنامج ديال مسرح الجريمه. جاو هزوني من la gare وداوني لواحد المقر ديالهم وصورت. وجيت واحد المرة اخرى وجاو داوني من ذاك المقر، من la gare داوني للمقر ديالهم. والثالثة قالوا لي انت السي خرزاك عرفتي اجي عندنا. ما عرفتش كاع، قلت لهم ما عرفتش. قلت لكم جيتي جوج مرات، قلت لهم ما عرفتش، باقي عاقل عليها. حشمت انا كاع، ما عرفتش، حيت انا كنت غتركب معاهم تبقى غادي تنهضر bla bla، ماشي تنشوف فين غادي، اتجاه فين غادي بيا باش نعقل على المكان فين كاين ذاك المركز اللي خصني نمشي ليه او ذاك الاستوديو اللي غادي نمشي ليه، نعقل شوية. ناخذ des repères، ناخذ هذه، ناخذ هذه، باش قد نمشي بوحدي. انا درت هاد الغلطة هذه، عطاتني درس. من تكون غادي شي بلاصة في واحد المدينه، عقل عقل فين غادي، عقل على الدروب، عقل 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 ديك البلاصه. تقدر ترجع لها بالاخر، بقى تسول عاوتاني، عاود ترجع تبقى تسول، عاوتاني ترجع تبقى تسول. الا نزلت مثلا قال لي واحد بلاصة الطاكسيات، نعقل بلاصة الطاكسيات، ماشي كل مرة تسول على بلاصة الطاكسيات. ونعلموا ولادنا هذا الشيء هذا، نعلموهم نقطة الاعتداء في شي بلاصة ما يتلفش. هي ما عرفت والو، ما عرفت حتى حاجه، بقات تدور البوليس وردوها، ردوها التليفون ديالها. قال التليفون باش كنتي تلاقي معاه التليفون تنعيط بالتليفون ديالي، فين التليفون ديالي؟ داه ليها. حتى الاخر ذاك المجرم دا لها التليفون كيما قلت لكم، من حطها بالموتور دا لها التليفون. ويمكن هو ركب على الموتور، ماشي خرجها من الدار وداها، بقى تيتلوى بها باش يتلفها، كما تيديروا اللي تيختطفوا البنات واللي تيديروا هادشي. ديما يحاول ديك البلاصة فين غيديها ما تعقلش عليها. وربما ديك العصابات الثلاثة اللي كانوا في ديك الدار، ربما كيف فعلتهم، ان ديك الدار لقات فيها هو وجاو جوج صحابو بقاو تيشربوا، ربما غير بريتش كما تنقولوا، بريتش garçonnière. ربما كل واحد فيهم تيدير بحال هاد اللعبات هذا مع البنات. وحصل. شوفوا دابا الجرائم ديال الفيسبوك اش ولا فيهم، التليفون اش ولا تيجيب لنا من الجرائم، كيفاش تيطيحوا عباد الله وكيفاش تيقلبوا عباد الله. ديك النهار واحد عاد داير فيديو داير فيه انا تنهضر وتنقول للناس خذوا هاد الدواء، راه ديال الودنين وراه صالح وراه مزيان وراه كذا، وتيقولها بواحد الطريقه. انا شفت الفيديو بحال انا تنهضر باش يصيد الناس، باش يقول الناس السي خراز راه ثقه، والسي خراز راه كان راه هضر معنا وراه قال لنا هاد الدواء مزيان، راه جربوا. وانا ما درت لا دواء لا والو. انا ما نقول شي فيديو ديال شي دواء، خذوا هاد الدواء ولا خذوا هاد الماكلة ولا خذوا هادي ولا خذوا هادي، الا لا كان شي اشهار ثابت واقف راكم تيكون باين. وهذاك نصاب عنده الدواء، هذاك تيبيع الدواء ديال الودنين راه نصاب، ما كاين لا دواء ديال الودنين لا محزن، وكذاب كذاب، parce que كذب بين صورتي كاذبا. بداك الفيديو داروا مفبرك، حتى داك الدواء راه مفبرك، ما تاخذوش. ولا شفتوه باقي تلقوا، قول لي في ال commentaire الشفار الكذاب هكذا هكذا. حنا اتخذنا تدابير ان شاء الله باش نوصلوا ليه ونتاخذوا معاه تدابير قانونيه. البوليس بقى تيبحث ديال ديك المدينة ديالها، ومن خلال البحث قالت لي ما ودي ما عرفتيش الرقم ديالو؟ قالت لي لا، ما عرفتش الرقم ديالو، ولكن يقد يكون عند صاحبتي. شكون صاحبتها؟ ديك المزوجه. قالت لي حيت بعض المرات كنت تمشي عندها وتنعيطوا ليه من عندها، من تليفونها، كنت تعيط ليه بتليفونها. مزيان مزيان، امشيو عند صاحبتها. مشاو عند صاحبتها المزوجه، اللي مزوجه وباقا برهوشه باقا تدير، واستدعوا، قال تجي عندنا ال commissariat. وجا معها راجلها الجديد اللي شافها. مال مرتي؟ لا، مرتك ما عندها والو، غير مرتك هذه راه صاحبتها، هذه البنت هذه راه قاصره، صاحبتها وراه كانت صاحبتها. اي عارفه هذه القضيه، اي عارفه. غير هذه البنت كانت تهضر مع واحد الولد وداها تكرفس عليها، وقع ما وقع، وهذا التليفون ديالها خداه ليها. وهي كانت قبل بعدا فاش كان عندها هي التليفون وكانت تجي عند مرتك، وكانت مرتك هي تتعيط ليه تتهضر معاه مرة مره. بغينا ناخذ التليفون ديال مرتك، ربما نطلعوا النمرة ديالو. ايه، واش غيقول مرتو انت كنت تتهضري مع راجل بالتليفون، انت مالك حمقتي تهضري مع راجل، انت مزوجه تهضري مع واحد على هادي؟ غتقول لي والو، ما بقى حتى حاجه، وهي كانت تطلب تقول لي عيطي عليه، حيت هو قال لك بغى يتزوج بها، زعما بغى ياخذ على سنة الله ورسوله، وكانت تقول لي عيطي عليه، وكنت نعطيها التليفون تتعيط عليه. بعض المرات ما تكونش عندها التليفون la charge، ما تكونش عندها la charge، l'abonnement ولا la charge، تقول لها كي عيطي عليه، حيت كنا تيكون عارفين الهضرة ديالهم كي دايره، ما قارياتنا مزفتات ما والو. شدوا التليفون ديال ديك خيتي وبقاو تيبحثوا على الارقام، تيشوفوا هذا الرقم ديالها، شد الرقم حتى طاحوا في الرقم ديالو. وعيطت عليه هذيك البنت في المكتب ديال الشرطة القضائية وقال لها هضري معاه، قول هضري معاه، قولي لاباس بخير صاحبي، ومالك مع فلانه وقطعتي معاها وديتي لها التليفون، حشومه عليك، وكذا وكذا كذا. وغيتصيد في التليفون وبدا يجاوب. لا، هذيك بنادم في شي شكل، هذيك ما تفهمتش لي، هذيك خيتي هذيك وباقا مرهوشه، وهذه وهذه، ما خصنيش شي وحده بعقلها. ما قالش ليها اش درتي ليها واش درتي وخرجتي عليها. لا، تقولي لا وقطعتي معها العلاقه. وصوها البوليس، ماشي افكار هي مكلخه هذيك حتى هي باش تقول لي هذه الافكار. البوليس وصوها كيفاش تهضر معاه باش يتاكدوا بانه هو صاحب الصوت، هو المعني بالامر. ومن تاكدوا من داك الشيء على ذاك الرقم، خدموا ذاك الرقم، كاين وسائل الحمد لله عندنا في المغرب، وصلوا لهويته كامله. ومشاو ولقاو عليه القبض وجابوه. جابوه ومن معاه، جابوه دوزوه la PJ ديال ديك المدينه. قالوا ليه البنت ها كيفاش، شكون اللي كان معك ديك النهار؟ شكون دوك الجوج اللي كانوا معك؟ دوك الجوج غتجيبهم. دوك الجوج راه ما داروا والو، غا جاو عندك وشربوا معاك، ولكن حنا بغيناهم يحضروا. قال لهم فلان وفلان. مشاو جابوا هذيك العصابة بثلاثة بهم وعرضوهم على البنت. قالت لهم هو هذا، هذا هو الذي قام بكذا وكذا وكذا وخرج ليا. صحابو علاش جابوهم؟ هنا السؤال، غادي يقول لك علاش جابوهم؟ ياك هادو غاسكروا معاه، والسكر ماشي بحال التلبس، ماشي شدوهم سكرانين دخلوا عنده سكروا معاه. واش ممنوع يدخلوا عند صاحبهم يسكروا معاه؟ لا، تيوقعوا شهود، ولاو شهود على جنايه، والشاهد على جناية. الشهيد في جناية يمكن نديرو في الحراسة النظريه. ايها سيدي، واحد باش يشهد في جناية شي تكون شي جناية تقتل ولا كذا ولا بحال هكا، قاصره، هذا اغتصاب قاصرة ولا كذا واختطاف وكذا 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 وكذا، وهذا الشهيد اذا ما عندوش ضمانه حضور نشدوه او عند ضابط حق يخليه تحت يده، يعتقلوا ويقدموا. وشدوهم بجوج باش يشهدوا ويجاوبوا. ولاو متورطين انهم حضروا مع واحد جاب بنت قاصرة وسكروا بحضورها وما خبروش على ديك الجريمة اللي دار فاش طلع في السطح. ولاو حتى هما متورطين، ومتورط معاهم ذاك المجرم، ومشاو للحبس تحموا بجنايات في الجنايات. هنا الحكم حنا ما عرفوا شيء، البوليس اللي خديت عندهم مسطرة ولا هذا، ولكن الحكم غيكون 4 سنوات، 5 سنوات. منين جا هذا المشكل؟ هذا جا من التليفون، جا من بعد البنات اللي تنشوفوهم اليوم عندنا النهار كله هما هكا، النهار كله. شكون اللي غيراقبهم؟ والديهم. والديهم تلقاهم كاع ما واعيين، ما قارين حتى شفتها، ما تعرف تصاوب لا تليفون لا والو. خواتها هو ملاهي مع التليفون. العائلة تشتت دابا، شتت التليفون، التليفون شتت العائله. تلقى العائلة جالسة والصمت، كل واحد شاد التليفون. شكون اللي غيراقب هذيك البنت؟ surtout كانت قاصره، شكون اللي غيراقبها؟ واخا ما تكونش قاصره، تكون عندها 18، 20، ولكن ما واعياش، ما عارفاش الدنيا فيها، ما عارفاش التجارب، النهار كله هي هكا هكا. كاين اللي ما تعرف لا طيب لا تجمع الدار لا مولاي بي، حاضي غير ما ولا على ما حاضي التليفون. نعم، كاين بنات اللي تيشوفوا في التليفون، كاينين موجودين، كاين تجبد جوجل، تجبد شي حاجة تتهمها، تتكتب، تتشوف التليفون تتكتب. وكاين اللي النهار الاول وهي تتشوف بحال هادو، تهضر معاه يجاوبها، تهضر معاه يجاوبها، تهضر معاه يجاوبها، تهضر معاه يجاوبها، تهضر معاه وهي تتقرب ليه. من حدها هي تتهضر معاه وهي تتقرب ليه، تتقرب ليه، تتقرب، حتى تيتلاقاو. وتيكون حريفيك بحال هذا، تيقلبوا على هذا الشيء هذا ويخرجوا على البنات. اش حاضين هذا الشيء هذا، حاضين المكياجات، حاضين التخربيقات، حاضين كذا، حاضين كذا. وهاد الحلقة هذه انتم شفتوها وعطيتكم فيها واحد، عطينا البنات فيها واحد الدرس. وانا قررت دائما باش ما نبقاش نهضر غير على الجريمة وعلى الجوهر ديال الجريمة بوحدو، نعاود قصة الجريمه، ولكن puisque الشعار ديالي هو الجريمة لا تفيد، خصني ندير الافادة ونزيد ندير الافادة ونعطي الافاده. نتمنى من الله الرسالة توصل، والسلام عليكم ورحمة الله.